يا اخوان، المهم انا بغيت نوضح واحد اللعيبة اللي هو فاش الا دار شي واحد شي حاجة خايبة بزاف، نتوما كتجيو كتسمعوا كتشوكاو وتقولوا علاش شنو اللي خلاه يجي هكا. donc راه كيف داك القد باش تشوكيتو نتوما، هو بدا اكثر من ال double تاع داك القد باش اللي خلاته هو يجري ديك الحاجة. اولا ديك الساعة ماشي انا شي، ديك الساعة باقي صغير، عندي 16 سنه، دابا عندي 18، كان عندي 16 وكنت متبع عند شي 70 الف طبيب من صغري. وهاد القضية اللي خرجوا كيعايروا بها تاع انا مربيني كانت في راس كلشي ديك الساعه، وهي براسها كانت تعايرني بها ديك الساعة وتقول لي شنو كارح علاش تنكمي واش. المهم شحال من حاجة بحال هكا اللي هي اصلا ما قالتش هادشي، فهمتي؟ هي بغات تبان غير ضحية وصافي، وحنا بدنا نبانو خايبين 100%. صافي هادشي اللي كاين. وانا شحال من مرة مشيت عندها وكنقول لها، فهمتي، ديك اللعبة تاع قولي سمحي لي راه باغا نجي معاك حتى شي حاجه. لا السيدة اصلا بعدا تقول لك عينها تخنزر، ما كتخنزرش، هي عينها دايرين بحال هكا بلا ما تخنزر. ماشي تجي تقول لكم لا انا خنزرات فيا، خنزرت فيها وجات ضربتني وتخربق. هو وقع غلط وقلنا وديك الساعة تسامحنا في لايفات، وكنت نطلق لايفات كاع ما كندوي على هادشي اصلا، غير باش تعرفوا اللي كان كيتفرج فيا. فدابا نجي نقول لك سمحي لي الا كانت تجي تبرد لك داكشي اللي في قلبك، سمحي لي وصافي، سيري جري لي عجبك ديك الساعة الا سمحي لي. ودوك اللي تيبقاو تيهضروا adopté ما ولا شي واحد. لا لا، اللي تيسب. هذيك l'influenceuse اللي نايضه تقول، ديك l'influenceuse اللي نايضه البارح تلقى live تقول شوفي adopté. انت مالك؟ انت مالك؟ يعجبك. انا شايفين هما تعرفني وانا خارجه من دارهم، جالسة في دارهم، تجيو لدارهم تلفوا. دارنا صافي، دبروا راسكم. انا ما نجيش السوق في هذا الشيء كامل باش تعرفوا، واللي في جدو شي حاجة يجيرها. الا كان المشكل بينها وبين سلمى طلب السماحه. انا ما سوق حتى شي واحد فيها وقالت لها سمحي لي. قالت سمحي لي. donc صافي هذا الموضوع خصو يتسد. اللي انت ردتي شي بحال هكا كبرتي الموضوع بزاف. يقول شي حاجة يقول، انا ما كاينش مشكل، قولوا لي عجبكم. ديك الساعة انا كنت mineure، ما محسوباش عليا، انا محسوبة عليه هو. باش تقولي ما عطاتنيش فلوس، انا ما عندي ما نعطيك. ما اللي بغى يقول شي حاجة انا ما عنديش مشكل. إيه فهمتي، راه ذنوب ديك السيدة اللي كتعايروا فيها يجي يخرجوا فيكم. باش ديك السيدة الخير اللي دارتو في حياتها محال تجي توصلوا فيه حتى قد هكا. وهي براسها كانت تقول لي حشومه وقنعتني حتى هي. وهي فاش كنت صيفط لها قلت لها ماما راه بغيت نمشي، بغيت نخلصوا la tatouage وهذا، قالت لي واخا ما كاينش مشكل، عجبها الحال. وانت هادشي كامل وكانت تدير وانت عرفتي ماما كي دايرة، جات باش تمشي مرة ما جوج ما ثلاثة ما اربعة، شفتي دارنا كي دايرين كاملهم. قبل كاع بلا هادشي كنتي مشيتي تشري التنازل بالفلوس وقالوا لكم معاكم الفلوس، وانتم بغيتوا التنازل والالتزام تاع اي حاجة خسرتي على وجهك تخلص عليك ماما تنهار يبرا لك وجهك، وهادشي ما يمكنش. داكشي باش التجأ كل ساعة دارت ليا فعلت ليا، كل ساعة تخرج للدي مالك اختي. صافي اللي وقع راه وقع، اشنو دابا اشنو بغيتي مني انا نجيرو لك؟ فوق طاقتي ما يمكنش. وصافي هادشي اللي عندي راه قلتو.